السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، جايب لكم اليوم كيفية تحميل كلاش مهكرة. هاي الكلاش مهكرة، هسه راح اشوفكم. هاي طبعا شباب، هاي كلاش مهكرة وسيرفر جديد. طبعا شباب، الكلاش المهكرة كلش حلوة، هاي طبعا راح تعجبكم. تنتظر تحميل. طبعا شباب، تشتغل على شبكة قوية وشبكة ضعيفة، تدخل clan، كل شي تريده جاهز، تقدر تنزل كل لاعبيك، كلش حلوة كلش حلوة. طبعا هنا عندي اشعار هاي، طبعا كلش حلوة يعني، بس لازم عندك ابتويد. انا طبعا حاط لك رابط الابتويد اسفل الفيديو، تابع لنهاية الحلقة لنهاية الفيديو، طبعا راح تعجبكم. انا هسه قاعد انزل كلاش رويال، يعني كلش حلوة، راح اسوي لكم عليها استراتيجيات والحرب كلش حلوة، يعني كلاش رويال. تعال شوف اسوي هاي، راح اقولكم طريقة تحميلها. طبعا اني عندي شبكة كلش ضعيفة، يعني تفتح فد 10 دقايق 6. هاي عندي هاي الكلاش مهكرة، هم level 11، بس ما تفتح عندي الا شبكة قوية كلش، يعني اشتاق بال75 يرادلها. طبعا مثل ما شايفين انا يمكنك على جواهرنا، فراح طبعا على قبل اسوي الشاحن. تكتب هنا، تكتب اسمها نيو FHX X. طبعا تكتب هيجي وهو يدخل من وحده. طبعا انا راح اسويها هسه، اعطيه نيو فاصلة FHX. طبعا تنتظر دقائق، ها شوفه، هي هاي نيو FHX. هنا تريد تحملها. بعد شوف شباب، هذا التاون هول 11. شوف شباب، طبعا هاي تاون هول 11. شوف هذا شباب، هذا تاون هول 11. طبعا شباب، لعبة كلش حلوة، وطبعا كلاش هي هاي كلش حلوة، انصح بتحميلها. راح اعطيكم رابط الابتويد، اللي ما عنده ابتويد راح احط رابط اسفل الفيديو. شباب، ارجو الاشتراك ودعم القناة، ارجو الاعجاب زائدا التعليق. علقوا شباب، لان اني هالايام قاعد انزل تحشيشات كلش حلوة، ادخلوا على قناتي وشوفوها. اذا رايدين انزل تحشيش على اي شي ترايدين، بس اكتبوا بالتعليق شنو انزلكم تحشيش وتشتريدون، اني خادم لكم. اي مواجهة صعوبة او شي او هاي، اني حاضر، اكتب بالتعليق وانا اسوي لك كل شي. شباب، الان تنتهي حلقتنا، ارجو الاعجاب زائدا تعليق زائد اشتراك.